بس مالكش دعوه، افهم بس. مالكش دعوه، مالكش انا دعوه، دلوقتي معدي بالصدفه مالكش دعوه. تمام. لقيت واحد حد بيسرق حاجه، انا اللي قلت لها خده. انت اللي قلت له تاخد اه ايه؟ مالكش دعوه انت. لا تاخد سمكيه. مالكش دعوه. خلاص يا باشا نزل فيديو على النت بقى. وبقى انت نزله بعد اذنك كده الفيديو. بس انت بتاع يا باشا، مش بس حاجه، مش بس حاجه يا باشا، مش بس حاجه والله. لازم الناس تتعلم. انا بقى هعمل خير بقى مع الناس، بعرفهم على النت ان الايه اللي بيسرق بيخش النار. انا بقى اوصلهم الرساله دي. انت بتعملها يا باشا؟ امسح الفيديو، باشا بقول لك يا باشا امسح ازاي الفيديو. يعني انت المفروض تدينا مكافاه؟ الكافيه دي مالكش دعوه. مفيش اي مكافاه ليها خالص. خد تليفونك يلا وامشي منين. انت عملت كده ليه؟ والله يا عم كنت نفسي اكل سمك، كنت عايزه اكل سمك. تقولي لي يا عسل ما تعمليش كده تاني، كده غلط. ماشي ده اخر مره تعملي كده. ماشي. عايزه سمك؟ اه نفسك تاكلي سمك؟ خدت واحده اهو. حلال عليك يا عسل. عايزه قد ايه؟